سلام البنات، كدايرين؟ بخير؟ كصبحتوا مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد. المهم انتم معايا، قلت غادي نخمل هاد المراح، شحال هادي ما خملته. واخا الصراحة دارني ظهري، ولكن ضروري خصني نسوسو شوية، واخا غير نحلقوا عليه شي شوية. يلا حنا نبداو على بركة الله. يلا انتم معايا. سلام البنات، هنايا انايا بديت التخمال. حيدت الصوت حيت ما غاديش تسمعوا، مع تنتحرك وتنمشي بعيدة بحال هكذا وتنبعد من التليفون ما غادي تسمعوا حتى شي حاجة. يعني واخا تنهضر معاكم هنا راه تنهضر، ولكن الصوت ما غادي، جيت نشوف لقيته قليل ضعيف ما غاديش يتسمع كاع، فاضطريت نحيدو وصافي. ودابا عاد جلست عاد بديت كنسجل. هنايا حيدت المخاد، درت في هذاك البيت الاخر وعاد تنخوي فيه. غادي ندير اليوم غير هنايا المريح، غير نسوسو غير خفيفة، غير تخميله سهلة ماهله خفيفة وصافي. ما بغيتش ماشي هذاك الكبير، التخمال الكبير ديال الحكان والمسيح وهذا، حيت هنايا حنايا عندنا العروبية ولا ميكتي بزاف على الدار تتولي حالتها حاله مع غير التراب. داكشي علاش تيبقاو يدخلوا الدراري التراب دغيا الدنيا تتكرفص شوية. فبحال هكذا مرة تنديروا غير تخميله عادية، يعني تنخرجوا غير دغيا تنخرجوا، ما تنسوسو بحال هكذا وتندخلوا. ما صبنت لا حصيره لا والو، حيت غير نفضتهم ورجعتهم. اليوم اصلا الجو مغيم ماشي ديال التخمال، ولا صبنت وهذا تخافي يبقاو ليا تما ما ينشفوش. صافي غير نفضت داكشي ورجعته في نفس الوقت. هنايا امي مسكينه كطلع ليا كتقول لي نهز معاك، قلت لها لا صافي ماشي مشكل، هادو جوج شوية خفافين، ديك الاخرى اللي ملهيها اللي ثقيلة شوية هاي جرجرتها مع الارض. ايوا صافي حطيت غير هنايا باش يجيوني قرابين. كون كان الجو مشمش غادي نحيدهم ونخرجهم برا تا يتشمشوا تا العشية وصوت البرد وهذا، وعاد ندخل. ولكن الجو مغيم ماشي ديال التخمال، غير حيت انا درت في بالي خصني نفض هاد المراح وصافي، داكشي علاش اضطريت. هنايا امي كتقول لي فين ندير، قالت لي خرجيهم غير هنايا للسطوان، راه برا تصب الشتا ولا شي حاجة وتبقاي تجري عاوتاني تدخليهم على العود، ما خصوش يقيسوا الماء حيت تيبقى يغمل، راك عارفين. ايوا هزيت هادو حطيتهم غير تمايا في المراح في السطوان، غير في السطوان وتنمسحهم وندخلهم. هنايا داك البيت الاخر تا هو هازينو كاع ما مفرشينو، حيت تيبقى يهبط الماء من الحيط، تيعرق، ما عرفتش واش العرق ولا الماء تيدخل. الا كانت الشتا تيدخل حتى من السرجم، تيهبط مع الحيط وتيغملوا هذوك السدادر وداكشي، فكحزناهم هكا على وديت باش يبقى مهويه الدنيا تمايا. ايوا صافي كما تتشوفوها نتوما. المهم راه كلشي تيعرف يخمل وصافي، غير اللي بغى يزعم ويتوقد وينوض يحيد عليه العكزه ويقضي شوية الشغل وصافي. اما التخمال والمسيح راه تبارك الله المغربيات ما كاينش بحالهم في النقاوه وفي الشغل وفي التاويل وفي، يعني ما يحتاجش الانسان يوريهم، غير تنشاركوا شوية اليوميات وصافي. المهم روتين خفيف ظريف عادي وصافي. هنايا راه شاده معايا بنتي، هي اللي شاده ليا الكاميرا حيت ما عنديش هذيك السيبوره، هذيك اللعيبة وقيله تيقولوا لها السيبوره، ما عنديش باش نثبت التليفون ونبقى نصور، فتنشدها هي كنقول لها صوري شدي ليا، كتعيا كتقول لي ماما راه عييت. قلت لها عاونيني وشنو غادي ندير، كي غادي ندير نصور بوحديتي. بصراحة مهمة هذيك السيبوره، كتشد التليفون باش وصافي كتبقاي نتيا تخدمي على راحتك. ايوا المهم حنايا غير البداية قبلوا عليا وسمحوا لي بزاف، المهم عادي. المهم داكشي اللي كاين راه نتوما تتشوفوه معايا، هادشي اللي عطا الله هو هذا، يعني ما خبينا حتى شي حاجة. المهم قبلوا عليا، الله يسهل عليكم والله يصوب يا ربي لجميع المسلمين، الله يسهل علينا كاملين يا ربي. هنايا تنشطب، انت راه ماشي بزاف باش خملت، وراه تا انت دغيا تتجمع الغبرة. مع التراب، يعني حتى هي تدير شوية، زعما ماشي برا كاين التصيصه وهذا، راك عارفين البادية كاين شوية ديال التراب، دغيا تتغبر الدنيا مع الوليدات يدخلوا وخرجوا يلعبوا، دغيا تتجمع التراب. ها جمعت عرام. ايوا ماشي مشكل، المهم عرفتي كون زعما تيبقى بزاف راه تيتغبر الدنيا، تكرفس الا زعما جلسنا عليها مده طويلة عاد خملنا بحال هكذا. ملي تيكون البرد كنديرو غير هكا التخميله، كنديرو ما كنخرجوش على برا وتنفضوا داكشي وتنعاودو نرجعوه. ومنين تيكون الصيف راه خلاص هداك الشيء ديال الصيف راه معروف، تخميله ديال الصيف يعني بنادم تيشماش وتيطلع للسطاح وتيحك على خاطرو تينفض مزيان. في البرد ما تيساعدش، يعني تخرجي الحوفه تخرجيهم برا تصب عليهم الشتا ولا شي حاجة، واللهم انسان يدير غير بحال هكا، المهم ما يخليش داكشي يتعلق. جمعت الشطيبه هنايا صافي، غادي ندوز الجفاف وننفض هداك الشيء ونبدا نرجع يعني في البلاصة، يعني ماشي بزاف. راه غير فقت بديت به هو الاول، ما فطرت ما والو، قلت نكمل هذا، نكمل بعدا نفض هذا المريح ونجلسو فيه نقيقي. تا جمعتو ساليتو قديتو عاد جلسنا فطرنا. ما صورتش لكم الفطور عادي، حنا درنا كويس تاتاي وخبيز زويتينات، خبيز ديال الدار صافي، وفطرت انا وبنتي وامي، حنا اللي كاينين فطرنا صافي، نضنا كملنا شغلنا الاخر. المهم هنايا جففت عادي، ماشي موسخ بزاف الجليج، عادي شوية الغبرة. مصباح دارني ظهري، ولكن قلت صافي قررت خصني نجمع هنايا يا اختي، ضروري تيضرني الظهر ما عرفتش مناياش. المهم راه حنايا غادي نتنسلكم على الوقت، منين تيكون شوية تيطلقنا الحال راه تنقضيو الشغل. انا بنتي اللي شاده ليا عرفتي مرة كتعيا، شفتوها كتترعد لا يدها كتهبط، راه دايرة لها كريسي وجالسه ومقاده، زعما راه غير هي ما موالفاش تصور، موالفينش اختي تشد ليا التليفون، موالفه تشدو تفرج صافي. صافي هنايا الجفيفه صافي، بانت الدنيا نقية حيت ماشي مكرفصاش بزاف. بقى ليا غير تما داك السطيوين ونكمل. ما تنعصرش بزاف الجفاف حيت الجليج تيشرب، واخا تديري الجفاف غير تنعصرو شي شوية تيشرب دغيا تينشف. حنا اختي انا راه تنقول غير المراحم، ما تنقولش السيجور وداك الشيء. تنعرف اختي حنا كبرنا ولفنا كنقولوا المراح السطوان، ما عرفتش واش نتوما بحالي ولا غير حنايا. انا تنقولوا بعدا السطوان، يعني شنو كتقولوا ليه، يعني la cour ولا شنو؟ المهم حنا تنعرف انا غير السطوان والمراح. اختي حنا ناس عاديين، ما تنعرفش نزوق في الهضرة، تنقول داكشي اللي كنقول عادي تنقولو. الا جيت نزوق وهذا ما غاديش نعرف نهضر. اللهم اختي داكشي تنقولو حنا. راه المغرب الحمد لله معروف بزاف د المناطق، كل منطقة والهضره ديالها، يعني شي حاجة اللي عادية ما عندناش علاش نضحكوا ولا شي حاجة، كل منطقة ولا الهضرة ديالها. هنايا نتوما دغيا صافي ساليت، صافي نبدا نرجع. هنايا كملت السطوان باش نحيد عليا كلشي في الروينه، صافي السطوان هبط خرجته. اسطوانة اختي، شنو سميتو؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تسمعوا الاصوات اختي، حنا في البادية. صافي هنايا كملت السطوان، غنصب نجفاف ونرمي الماء اللي هي ما نخويش قدام الباب، غادي نفزق الدنيا اصلا هي فازقه والشتا، ما غاديش نخوي الماء قدام الباب، غنبعدو ليها ونخويه في القادوس حاشاكم. هانا جيت صافي، خويت الماء، هانا ساليت. هاد تخميله خفيفة ظريفة بالزربه قبل الفطور على الريق. صافي وانا نفط الحصيرة وداكشي ونعاود نرجع. المهم مسكينه كتعاوني ضروري تتشد معايا، نرجع هادشي لبلاصتو صافي. شتي دابا الحصيرة خصني نقادها نيشان مع البلاصة كي كانت، الا قلبتها ما غاديش يجي نفس العبار، فهمتوا؟ هي دابا مفيكسيه شاده البلاصة ديالها، الا دورتها معنا نسيت كنت نقلبها على الجهة الاخرى. امي مسكينه كتوريني قالت لي لا لا راه تقلبتيها، خصها ضروري تجي مقاده باش تجي في العبار هو هذاك. راكم عارفين ملي كتكون بحال هكذا شاده العبار على شي حاجة، الا دورتيها ولا قلبتيها صافي تتخربق. مسكينه ضروري واقفة معايا كتقول لي نهز معاك، ما تنبغيش نخليها تهز، كنقول لها غير سيري راه انا غادي ندير راسي. مسكينه الله يخليها لينا والله يخلي لكم مواتكم، واللي ماتوا ليه والديه الله يرحمهم، والله يرحم جميع اموات المسلمين يا ربي، واللي عنده والديه الله يخليهم ليه. ما كاينش بحال الام مسكينه، ضروري كتبقى تابعانا وتورينا يعني لاخر لحظة، يعني انا شو يعني كبيرة وضروري خصها تقول لي هي النصائح، ضروري خصني نرجع ليها باش هي اللي كتقول لي شنو ندير وكيفاش ندير. والله يخليهم لينا يا ربي. هنايا تنمسح السدادر غير بالشطابه، تنشطبهم شوية وصافي تنرجعهم لبلاصتهم. شو انت بنتي يدا كاع ما شفتها، انت كتوريني قالت لي راه بلاصتو ليها، راه بلاصتو هي هادي، حيت كيتشابهوا هذا السداري وهذا اللي من هنا عندهم نفس القياس. يا هادي بلاصتو. صافي بقى غير واحد ها هو صافي، وندير المضارب ديالهم. مضاربة اختي، مضربه كنقولوا حنايا كازاوا تيقولوا مضربه، ها تيقولوا الحاف وقيله. ما بدلتش طلامط حيت كانوا يلاه مصبنين، ما صبنتهم زعما ماشي حيدتهم ونصبنهم عاد رديتهم، حيت كنت يلاه مصبناهم صافي، غير هادو جبدتهم وقديتهم عاوتاني ورديتهم. غنحيدهم عاوتاني تصبنوا، غادي يبقاو هما مضارب عريانين، اللهم خليتهم باقي نقيين. تنصايب من جهة وتتخرج ليا من الجهة الاخرى. المهم سمحوا لي وقبلوا عليا، والله الا يلاه باديه ومازال ما تنعرفش نصور، ما تعرفش يعني ما عنديش شحال من حاجات، ما عنديش امكانية دير شحال من حاجة. المهم حنايا موانسين معكم ومع بعضياتنا، والله يصاوب الجميع يا ربي، والله يسهل علينا كاملين. وهنايا كنت ساليت، هنايا راه هضرت بصوتي العادي ولكن ما عرفتش فين مشى ليا الصوت واضطريت عاوتاني نعاود نسجل، ما جاش مسموع. المهم ها هو رديته كما كان بحال شي حاجة ما وقعات صافي. وهذا هو نهارنا، بسلامه الله.